لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. كيفية الوقاية من فيروس كورونا كوفيد 19. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم احبابي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. آداب السعال والعطاس وغسل اليدين للوقاية من فيروس كورونا كوفيد 19. طبعا انا من رأيي ان الآداب دي نستخدمها دايما، مش شرط عشان كورونا يعني اي حد سواء بيعطس ولا بيكح ولا كده المفروض يستعمل بالاسلوب يعني آداب السعال والعطاس ده على طول، يعني مش شرط عشان كورونا يا جماعة. انا ماشية في الشارع ولا في المترو والاقي ناس بتكح كده في وش الناس وبتعطس في وش الناس، يعني ما فيش كده. احنا من زمان قوي كنا بنعملش الحكايه دي خالص، ما بشوفش حد يعني معلش يعني يتف في الارض ويعمل الحاجات دي. يعني احنا الحاجات دي غلط جدا وبتسبب امراض تانية كتيره يعني اخطر من كورونا. فاحنا هنا هنتكلم عن آداب السعال والعطس عشان تجنب انتشار الفيروسات عامه والامراض عامه. اول حاجه يجب تغطية الفم والأنف بالمناديل عند السعال أو العطس. التخلص من المناديل المستخدمة مباشرة بوضعها في سلة القمامة، مش نرميها في الأرض. العطس أو السعال بتغطية فم والأنف بالكم من الأعلى، لو مفيش مثلا مناديل أو كده بالكم كده من أعلى أي عند المرفق. عند عدم توفير المناديل يعني وتجنب تغطيتها باليد. الحرص على غسل اليدين دايما بعد العطس أو السعال، حيث تعتبر المحافظة على نظافة اليدين دائما من أهم الخطوات التي يمكن من خلالها تجنب الإصابة بالمرض ونقل جراثيم للآخرين. وسيأتي هنتكلم كمان دواعي ايه سبب ان احنا بنغسل ايدينا للوقاية من فيروس كورونا. بس برضه انا من رأيي ان لأي فيروس مش شرط كورونا عامة. يعني المراكز الأمريكية أوصت لمكافحة الأمراض والوقاية منها ان احنا نغسل ايدينا في حالات الآتية. أول حاجة قبل وأثناء وبعد إعداد الطعام. قبل وأثناء وبعد إعداد الطعام، قبل تناول الطعام، قبل وبعد تقديم الرعاية لأحد الأفراد الأسرة المصابين بالقيء أو السعال، قبل وبعد الجروح أو الإصابات، بعد استخدام دورة المياه، بعد تغيير حفاض الطفل أو تنظيفه، بعد استخدام دورة المياه، بعد السعال أو العطس أو تنظيف الأنف بواسطة المناديل، بعد لمس الحيوانات أو طعامها أو مخلفاتها، بعد تقديم الرعاية للحيوانات الحيوان المنزلي زي القطط يعني القطط والكلاب والحاجات دي، بعد لمس الكمامة يعني الكمامة الزبالة، يعني مش الكمامة اللي بتحطها في بقنا، لا، بعد لمس الكمامة بالقاف. طب ازاي الطريقة الصح ان احنا نغسل ايدينا؟ الطريقة الصحيحة لغسل الايدين للوقاية من فيروس كورونا بعد غسل اليدين امر سهل، يعني ان احنا نغسل ايدينا دي سهل. من اكتر الطرق فعاليه لمنع انتشار الميكروبات يمكن غسل اليدين منعا لانتقال العدوى الميكروبيه من شخص الى اخر في المجتمع باكمله. والغسل اليدين بطريقه صحيحه يجب اتباع الخطوات الاتيه. اول حاجه ترطيب اليدين بماء نظيف دافي او بارد، يعني اول نحط ايدينا تحت ميه سخنه او بارده وميه جاريه، مش ميه يعني ثابته. بعدين نغلق الصنبور الحنفيه ووضع الصابون على الايدين، فرك الايدين مع بعض كده باستخدام الصابون حتى تتكون الرغوه، مع الحرص على فرك باطن الكفين وظاهرهم، يعني وش وظهر كده، تغسل ايدينا وش وظهر. تنظيف بين الاصابع وعند الضوافر. الاستمرار بفرك اليدين لمده لا تقل عن 20 ثانيه. غسل الايدين بالميه النظيفه والجاريه. تجفيف اليدين باستخدام منشفه نظيفه او الاعتماد على الهواء. طيب كمان حاجة نستخدم المعقم بدلا من الماء والصابون للوقاية من فيروس كورونا. يعد غسل اليدين بالماء والصابون أفضل طريقة للتخلص من الميكروبات في معظم الأحوال، إلا إنه يمكن استخدام المعقم الكحولي اللي بيحتوي على نسبة لا تقل عن 60% من الكحول، وذلك عند عدم توفر المية والصابون. ويمكن معرفة نسبة الكحول في المعقم من خلال النظر إلى ملصق المنتج المراد استخدامه، مكتوب عليه ان 60% كحول، هو ده المعقم الصح.
يمكن لمعقمات الإيدين التقليل بسرعة من أعداد الميكروبات الموجودة على الإيدين في العديد من الحالات، إلا أن هناك بعض الأمور المتعلقة بها. لا يمكن للمعقمات القضاء على جميع أنواع الميكروبات للأسف. يعني قد لا تمتلك المعقمات القدرة الكافية على تنظيف الإيدين المتسختين بشدة. قد لا تمتلك المعقمات القدرة الكافية على إزالة المواد الكيميائية الخطرة مثل المبيدات الحشرية أو غيرها من المعادن الثقيلة. قد يؤدي ابتلاع معقم اليدين الكحولي إلى الإصابة بالتسمم الكحولي، وذلك في حال ابتلاع كمية تفوق ما يعادل ملء الفم مرتين. يعني كما يجب الحرص على وضعه بعيدا عن متناول أيدي الأطفال والإشراف عليهم عند استخدامه. على فكرة الكلام دوت ترجمة لما صدر من المراكز الأمريكية لمكافحة الأمراض والوقاية منها. يعني الكلام ده مش جايبينه من عندنا، ده من المراكز الأمريكية لمكافحة الأمراض والوقاية منها. اتمنى ان انتوا تمشوا وربنا يشفيه يا رب، وربنا يحفظ مصر كلها ويبعد عننا الاوبئه جميعا. قولي رايكم ايه في التعليقات، واتمنى ان انتوا اشوفكم بخير دايما. شكرا لكم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.